سناوي بوسكا، ممثل عظيم، وانا عندي عمري 46 عام. شحال هذه ديال عندك سنة ديال الفن؟ عندنا 40 عام من 74 حتى 2013، يا 40 عام ما خلانيش، منع عليا وانا ممثل. علاش منعوا عليك باش ما ما عرفتش من السبب. انا مغربي، تنعرفوا الجمهور، عندي جمهور كلشي من طنجه قوي، جمهور عارفوني. انت ما مستفديش منك كنجم مغربي، انت غير كايها الناس وصافي. ايوا الناس تنحبوا، الناس تيحبوني، الناس ممثلين تنحبوا ممثلين قدام، تنحبوا ممثلين جداد، تنحبوا الشعب ديالنا وممثلين تيبغوني حتى هما ممثلين. واش ممكن تقول على المهرجان؟ شنو هو المهرجان؟ عجبني المهرجان، شوفوا المهرجان تيعجبني، تنفرح ليه. ولكن علاش كانت المعاملة ديالكم قاسية بالنسبة لك؟ ها؟ علاش تعاملوا معاك بهذه القساوه هذه؟ انت واحد النجم اللي كبير. جا تستغلوا عليا من كنت صغير وانا ممثل، من كنت عندي صغير، من كان عندي 10 سنين وانا ممثل مسرح، كان عندي مسرح، كان صغير وانا ممثل. ايه ولكن دزتي في مجموعة ديال السلسلات الوطنية اللي انا عز عليا مسرح، عز عليا مسرح، انا باغي نخدم، ما غير غنمشي، انا ماشي موظف، ماشي انا معايا غنمشي. وعلاش هاد الناس ما خدوش بعين الاعتبار انك نجم؟ نجم هو تيشوفني التلفازه، ما تيسوقنيش بحال ما تيعرفونيش، الناس راه معروف، تيشوفني مراجع معروف، دابا التلفازه والسينما معروف. وانا دابا حكروني، قال من على اش من حد، ماشي الشعب هذا، الشعب هذا المغرب. شنو هو الفرق ما بين الجلالي وما بين سعد السولي مثلا؟ ها؟ كاع نجوم. نجوم. علاش الجلالي الجلالي يتهمش؟ بوحدو المغرب. هو الجلالي، هو كاين المغرب هو بوحدو، انا هو المغرب كلشي من طنجه حتى الكويرة تيعرفوني الجمهور، تيقول لابسين لي الجلالي. شنو هي الرسالة اللي ممكن تصيفط لجميع الفنانين اللي تهمشوا في هذا المهرجان؟ لا انا مشيت راسي، مشيت راسي، عايز مشيت راسي، بغيت نمشي نستلم المراج، جاي من كازا الدار البيضاء، نمشي نستلم المراج وندخل المهرجان، قال منع عليا. إذا أنت ممنوع عليك تدخل المهرجان؟ هما ماشي أنا. هما مانعينك باش تدخل المهرجان. من صار هاد جاو الميريكان، علاش ما منعوش؟ أنا منع المغاربة، حتى حنا مغاربة، ماشي المغرب، حتى أنا مغرب. أنا.